عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. المتتبعين ديالنا كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيه؟ نتمنى نلقاكم هذا الفيديو هذا في احسن الاحوال وفي صحة جيده. اجي تشوفوا شنو درت الوالدة اليوم. خرجت معاها اليوم الشارع، جيت قلت لها لا والو، غادي رجعنا للدار، قلت لها والو، غادي ديري لنا الرفيسه ديال الزبدة البلدية والعسل. قلت لها منها نخلع، ايوا دارت علينا وجدات علينا مسكينه، وغادي تشارك معكم. وين نخليوها بعدا تهضر مع تقدم لكم التحية باش ما نزربش عليكم. السلام عليكم المشاهدين، ميثانا نجيب السلام، ميثانا ندو سميض سميض شحال ديال الشوط. جبت الاكلة المفضلة لبا، ياك با؟ ربي يكون يستر، يحفظ، يكون يتشوفون تكونوا الحجين. ايوا ان شاء الله نشارك كي الفيست نسيها ياك ثلاثة الفيست، ما كيخصنا الفيست. هذا المسمن عادي، داك المسمن المربع عادي الملوي، طيباتو الوالدة وقطعناه بحال هكا ما كتلاحظوه، وغادي تديروا لنا مع الزبدة البلدية والعسل. ايوا كاينه ها هي غدير العسل. بس السكر ولا ديك السكر هي تمشي مشكل. اللي بغا يدير السكر يديرو، اللي بغا يدير العسل يديرها. ما شهيتكمش في هاد الرفيسه هادي، معروفة عندنا حنا الناس ديال الاطلس المتوسط في الوقيته ديال الربيع بالخصوص. ما تلقاش، ما تمشيش عند زعما عند شي واحد اللي عنده البقار وهادي ما يديرلكش هاد الاكلة هادي، معروفة بزاف في الاطلس المتوسط. الرفيسه هي والفميري. الا ما دارتلهاش، سمعتوش قالت الوالدة؟ قالت الا ما دارتلكمش الرفيسه يعني راه ما بغاكم، ما رحبش بيكم. خلاص انا رحيم. ضروري الرفيسه عند الناس ديال الاطلس في الوقيته ديال الربيع، واللي ما عندوش خلاص، العائلة في البادية ولا كيشري السمن ويديرها في الدار ديالو. الحجاب الرفيس الصيكوك. اما كتماشاش مع اتاي، كتمشي مع اللبن، وحنا اليوم درنا مع اتاي. ما كاينش اللبن. ما كاينش دابا اللبن، درناها مع علاش علاش اللبن؟ الا شرينا اللبن دابا في البرد غادي حنا مكبطين وهذا مكبطين ونزيدو اللبن. الله الله كتقنع. حتى خالتي عيشه عندها الرفيسه معروفة بها هنا في مريس، تتصرعها، كتعجبني الرفيسه ديالها. ايوا يا سوس مرات تروح تمشي. لا ديالك امي زوينة، انا دابا انا عيبت لك ديالك. خلي عيشه تزرد بزاف. ايوا شتي خالتي زهره كتعيب لك الرفيسه، بقيتي كضربي معاك. ايوا لا راه كتعجبني، انا جوج الحوايج كيعجبوني ناكلهم من يد خالتي، الرفيسه والشوربه ديال الشعرية، كتحمقني الشوربة ديالها. راك وليت زي خبزك. غاسزي كاسرات تشخص الجمال. والله ما شهيتكم فيها في النار. صافي زيدت. زيدت شوي. ايوا عطيتك الوصفة كاملة من المتتبعين ديالك. مازال غادي تشاركي، ما شاركتيش معاهم، حنا غنوريهم بعدا غير التمر اللي جبتي قبل ما تكملي انتي الرفيسه. هيا من هيا من الحني، هيا من الجوز جا شوف انا عمري سنة شي واسه تنشرت الرفيسه. ايوا ولكن دوك العشوب ما عرفناش شنو فيهم. شوفوا العلاقة ديال الوالدة، جابت التمر من الصحراء، جابت التمر كانت ناس موجودين وشرات بحال هادو. ها تبارك الله التمر ديال الصحراء، التمر الرشيديه اللي شريتوهم ياك ولا الطريق؟ الطريق ابيض من الرشيديه. وشرات الحنة. حني غير سنة صغير، حني اللوز. عندهم الحنة والسواك. عندهم الحنة والسواك زوينين. ايوا هذه الرفيسه ديالنا ها هي وجدات. ايوا دابا غادي نشارك معكم اوين، واخا ما نشاركوش معكم راه فين شاركنا معكم في القناة، ولكن اليوم غنشاركو معكم غير واحد الجزء منه. ما طيبناش القمح، كان عندنا موجود. القمح كتحمروا القمح وتطحنوه وتتشاركوا مع الزيت البلدية تكون طايبه، تسخنوها ياك. الزيت البلدية تلقيها محاج كويس دايرين وتسيو السكر. عجبك؟ لا، لا، ديك السيلك بنيق. ديك السكر. لا، ديك السكر. انت حسابي واش بغيتي اليوم ديري غير مسوس؟ لا، لا. حسابي واش بغيتي ديري الريجيم؟ أول جاي تشوفي مزور. جاي تشوفي ونيوزو سمير. منين غنحرق. تشوفي تاكمل. تاكمارت تجيتها ولا تكن الجناوين ولا تكن الزميطه ولا تكن دا تاكمارت من سادة. بحال النفيسه. ياك الا سكينها سبنيتي تاكمارت هذا تشوفوتي سكينها سبنيتي الحلال غنحني 7 ايام. اساس نترجمو. عندنا في العادة ديال الشلوح العودة فاش كتولد كيديروا لها ديك السبنيه ديال الشلوح، راه فايت اللي كنت لابساها في واحد الفيديو، وكيخليوها عليها 7 ايام وكيضيفوا الناس بالسفوف اللي كنقول لهم حنا هنا في الاطلس المتوسط الزميطه، وكيديروا اوين واجب تزيز ضروري اللي جاي يبارك لهم يديروا ليها اوين. تكر الصباح هذا تشوفي ما تيرو ولا تكر الصباح غراني وجهها كيعرضوا على الناس. ايوا بحال النفيسة شنو غادي تبع ما تلقينها مغروس غراني وجهها غنسن شرا سنين منسي لاش كاين مغروس تلقى الطعام كاين الطاجين شارك الجعاده الشر تشرف راح معنا دوين سي جوج كادويات ما لا ايوا تيقلبوكم الا ما كاينش ال cadeau ما كايناش الزروره ما كاين والو. اللي خليو ال cadeau لاش كاين شحال هاد يوشاني ليس ما غادي يجي المس لاش كاع الرام ديك الشوي الطعام. شحال هادي كانوا كيكونوا العراسات كيمشيو في الشلوح غير بالشوا هو سوق الرام كيفاش كان اللي جاي كاع مربي الرام شوي شوي هما راسك الرامي يوشوني هذا بزاف خرج الرومي على الناس. انتما سمعتوا الناس الاطلس المتوسط شحال هادي ماشي دابا غير اللي قد والسنجاني هذا سارتني غير الفرحينو لا يا فلان شوية تشم دار لهم جدي الله يرحمو الشوا وكسكسو بالحليب ديال الاطلس المتوسط. شتو العادة ديال ما كانش الدجاج محمر ولا تغميره والو الدجاج والو تغميره والو التفايه لا كسكسو بالحليب طعام الحليب تشوي. هاي سميت وسن المنطقة المتوسط مريت خنيفره ازرو النواحي هادو كاملين هادو هما العادات اللي عندنا. هذا يسمى حيوان سي نوصل المهم الاطلس المتوسط الواحد يشد على داكشي اللي شاف بعينيه واللي كيعرفو واللي ما تيعرفوش بوحدو. هذا اثروي داوين من اثروي خاوي كتسوين. مرحبا سنة المشاهدين. وزيوني ولا ضاش سجل بيشال وسنيوري واش ناس جاو البرز اتشاوج ان شاء الله. الخدمة اللي ما خدامش انا اللي خصك تدعي معاه. ايام يلا خدمنا باش يسجل ربي يخدم ان شاء الله. امين. يسجل ربي خير كل جداد ديال ربي نتمنى كاع باش نسجل ربي يخدم ان شاء الله. بس انا ميسك ما يسنسان ما يسنسان الحمد لله. برك انت مع با واجي ما تقراش انت الحمد لله. يلاه واجي نشوفو. هادي ساهل لي شواري. وبرك انت مخدام من مور الكاميرا وكتهضر. انايا يا صاحبي ديك برك عارفه كيحشمنا التليفون. هذا هو اويل. فاطمة كتقرب التليفون واقيلا بغات تاكل. ايوا غير فاش بيبان. هذه هي الرفيسه والتمار. هذه هي الرفيسه اللي وجدت لكم امي. نتمنى تنال الاعجاب ديالكم وتكون خفيفة على قلبكم وما تكونش ثقيلة. اوين ايوا باقي ما ترسلهمش واحد الحاجة. اصل حوايج تقديمين اوين ثيرابيست يبورماش هذا التقديم اللي قال لا ولا يبورماش حاجة علاش حجبتها مزيان. انت الا قلت ناس صافي غير هذيك ورفيسه بالدجاج لا ما كنتوش كديروها. لا لكن غير بعداك مزيان وغانتي كنت برمج اي واسا وغيتي غير مزيان. لا تكين غاس اما كجباديه واجو ديك راه بزاف ديال المتتبعات شهيتيهم في ديك الرفيسه. مرحبا كاك عجباتهم خصوصا فاش كانت كدير ليها زيت العود. مرحبا سوني تشهري جيت استير ما كرهتش يدقوا عليك كاملين. مرحبا سوني جيت خاص اذا كترحبي بكم وقالت لكم مرحبا خاصة تيسجع شوف نصحى عجبني ما عرفتش انا عرفتي من العشوب اللي كاين العشوب الصراحة زوينين في ما كنت غير سبوبري ديال شنو ما تسخاوش من المذاق ديالهم. تيجي واحد عندهم واحد المذاق اللي هو زوين بزاف ولكن شنو فيهم والله ما عرفناش. العشوب معروفين عند الصحراوه. ايوا نتمنوا الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم ويكون خفيف على قلبكم ما يكونش ثقيل. نتمنى تبارطاجيو القناة مع الاصدقاء ومع العائلة ومع الحباب ديالكم الى عجبكم المضمون ديالها والمحتوى ديالها. شجعتي وصافي الفيديو تعرف في ستير وين اصل حوايج تقديمي شجعتي. ديروا الوالدة les likes، تهلاو فيها ب les likes ياك. الله تيجن الله تيجن هذه كين j'aime j'aime كين زين abonner اسيا. اييه تفرجن ديكي تبارطاجي القناة. ايوا حنا تشارك المشاهدة. ان شاء الله يا ايوا ربي. الله يكون سهل، ربي يحفظ يكون يستر يكون. نتمنى نكونوا خفاف على قلبكم ما نكونوش ثقال، وخليناكم على خير حتى الفيديو الجاي ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله.